السلام عليكم احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله. ومرحبا بكم في هذا الفيديو، هذا فيديو جديد في قناة ناديه ونور. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو اللي غيعجبكم، الشهيوات، بانه مناسبة سيدنا رمضان جاي ان شاء الله، قلت علاش لا ما نشاركش معكم واحد ال goûter ان شاء الله. نتمنى يعجبكم. مقادير بساط، هذا ما كان. المهم هنايا عندي بطاطا مسلوقه، سلقت البطاطا ها هي هنايا. كما شفتوا عندي بطاطا مسلوقه، غنمعسها مزيان بال fourchette هكايا، تيتحيد تتمعس مزيان ان شاء الله. وندير المهم نمعسو بطاطا هكايا مزيان تتمعس كما كتشوفوا. درت ربعه البطاطات هكايا. نتوما الا بغيتو تزيدوا على حسب داك الخليط اللي غتخلطوا اللي غديروا. مازال غنعاود ليها بيدي. هنايا عندي كاس ديال السنيده غنمعسب مع هاد البطاطا هادي. هنايا عندي فرماجه حتى هي غنديرها معاه. فرماجه بعد ما خلطت فيه فرماج مع السنيده وبطاطا. هنايا غنضيف الزيت، كاس ديال الزيت. هنايا معلقه كبيرة ديال الخميره. سمحوا لي المتتبعين صحاب لي واش كنصور من بعد ما وركتش على التصوير. هنايا راه خلطت فيه شوية د الزنجلان، ومن بعد غنزوقو بالما باقي ان شاء الله من الفوق. هنا درت الخميره، غنعتزل الصفار ديال البيض تنزوقو به ان شاء الله. هنايا الكرص ديالنا كندير غير الابيض ديال البيض، هانتوما شوف، والصفر غنحتفظوا به حتى الاخر. المهم هذا هو الصفر حتى الاخر وعاد غنخلطو به. هنايا عندي sachet ديال الخميره ديال الحلويات، ها هو. ومن بعد كنخلطوه بالدقيق ممتاز ديال الحلويات. بسم الله. غنبدا نخلط الخليط ديالنا حتى يتخلط مزيان، ما خصوش يقصح وما خصوش يكون جاري. المهم ما بين وبين ندير ليه هكا. المهم بعد ما خلطنا العجينة ودلكتها مزيان، المهم راه خليتها شوية جارية بهذه الطريقة هذه وصافي. دابا غنخليوها تتخمر، نغطيها ان شاء الله ونشاركها معكم من بعد. المهم المتتبعين ديالنا بعد ما خمرت لينا العجينة ديالنا ها هي، غطيتها بميكا بلاستيكيه. وهنايا عندي الصفر ديال البيض اللي شاركتها معكم، وعندي هنايا نيسكافي غنديرها فيه، نخلطو مع النسكافي وداك البيضة. بسم الله، باش نزوق به الكرواسه ديالنا من الفوق. هنايا نزيد ليه واحد البيضة. زدت واحد البيضة حيت اختارت ليا ديك الصفرة ديال البيض، اختارت بزاف، وعندي العجينة بزاف نيت حتى هي وما تكفانيش، وزدت بيضة وحده. المهم هاد المرة درتها مع البيض ديال البيضة، ما درت. ها هي. نرش به الكرص ديالنا. هنايا غندهن يدي. هانتوما شفتوا راه خمرات، خمرات مزيانه. المهم كنصغروهم هكايا حيت مازال غيتنفخوا من الفوق، غنخليهم تيخمروا مزيان في الطاوه وغيتنفخوا، داكشي علاش صغرتهم. المهم المتتبعين ديالي بعد ما قرصتهم كورتهم هكايا، ودابا غندهنهم بداك نسكافيه والبيض اللي خلطت هما. هانتوما بعد ما طلق داك البيض دابا غندهنهم. ممكن نرشهم شوية الجنجلان هكايا من الفوق باش ما يجيوش، حيت دغيا كينشف البيض خصني نزرب عليه. انا هكا المهم المتتبعين بعد ما دهنتهم بداك الصفار ديال البيض ورشيت عليهم شوية الجنجلان، دابا غنخليهم شوية تيخمروا ثاني في الطاوه، نغطيهم بالميكا بلاستيكيه تيزيدوا شوية خمره وعاد نديرهم في الفران. المهم المتتبعين ديالي بعد ما شاركت معكم الكرواسه ودابا نشارك معكم الطياب ان شاء الله. الصراحة جات غزيوله وفنه ما شاء الله، وحقكم في الجنة ان شاء الله. المهم نفتح معكم وحده باش تشوفوا كي كتكون لداخل. المهم هي ها انتم رطيطبه، ها تبارك الله عليك ناديه، برافو عليك، ما عندي ما نسالك. ها انتم رطب غير هذيك العجينة شحال خرجت تبارك الله. عرفتي شحال من درهم هنايا ناديه؟ تتباع درهم الوحدة. ويي عرفتي شحال من درهم تبارك الله ما شاء الله. خصوصا ناديه ديال البطاطا تجي واعرة وبنينه وفرماجه، وحقكم في الجنة احنا متتبعين.